وتانا وقل إلى قوم رحانا يكونوا في اللقاء لها طحينا يكون في فارها شرقي نجد والهوتها قطاعة أسماعينا نزلتم منزل راضية بمنا فأعجلنا القراءة تشكرونا أريناكم فعجلنا قراءكم قبيل الصبح بردا تنقلونا وعمرنا سنا ولا نفو عنهم ونحمل عنه ما حملونا نطاعن ما تراه الناس عنا ونضرب بالسيوف إذا مشينا بسبل من قلق فضل ذوابل عرض بيض يختلينا كأنك ماجد الأبطال فيها وسوق بالأباس يوجينا تفك البحار رؤوسا شرقا عليك ويخرج داءك دفنا وإذا المد قد علمت معدهم نطاعن دونه حتى يبنى ونحن إذا عماد الحي خرت عن الأحفاظ نمنع من يلينا نجذ رؤوسهم في غير بر فما يدرون ماذا يتقون كأن سيوفنا فينا وفيهم مخاريق بأيدي لاعبينا كأن ثيابنا منا ومنهم خذبنا بأرجواننا أو طولنا إذا ما عينا بالإسلام حيا من الهول مشبعا أن يكونا نصبنا مثل روتنا في حد محافظة وكنا السابقين بشبان يرون القتل مجدا وشيب في الحروب مجردين هدينا الناس كلهم جميعا مقارعة فأما يوم خشيتنا عالمين فتصبح خيلنا عصبا تبينا وأما يوم لا نخشى عليهم فتمهل غارة متلببينا وأسلم من تشم ابن بكر تدوخ به السنة والحزونا ألا لا يعلم الأقوام أنا تضعضعنا وأنا قد ونينا ألا لا يجهل أحد عالمنا فنبحث فوق جهل الجاهلين بأي مشيئة عرفنا لكم بقلبكم فيها قطينا بأي مشيئة عرفنا تبيع من المشاة وتزدرينا تهددنا وأوحينا رويدا متى كنا لأمك مقتوينا فإن قنعتنا يا عمرو آيت على الأعداء قبلك أن تبينا إذا عرضت قافوا بحشم أزدت وولتهم عشوزنة إذا انقلبت أرنت تشد قفل تثقف والجبينا فهل حدثت في جشم ابن بكر بنقص في خطوب الأولين ورثنا مجد علقمة ابن سيف أباح لنا حصون المجد بينا ورثت مهلهلا والخير منه زهيرا نعم ذكر الداخرين وعتابا وكلثوما جميعا بهم نلنا تراث الاكرمين وذا البرة الذي حبت عنه به نحمى ونحن المحجرين ومنا قبله الساعي كلين فاي المجد الا قد ولينا متى نعقد قادمتنا بحبل تجد الحبل او تقصي قرينا.